طيب هنبدأ نتكلم عن أنواع التشيلرات بتاعتي أو التصنيفات بتاعتي زي ما شرحناها في المقدمة. أول تصنيف بتاعي اللي هو according للكمبريسور تايب، نوع الكمبريسور. هنلاقي عندنا أول نوع بالنسبة لي اللي هو reciprocating compressor، وده بيشيل معايا لغاية 200 طن. هنلاقي بعد كده السكرول كومبريسور اللي هو ظهر بعد الريسبريكيتنج، وده بيشيل برضه لغاية 200 efficiency من 10 ل 15% أحسن من الريسبريكيتنج. وهنلاقي عندنا بعد كده السكرو كومبريسور اللي هو بيشيل من 50 لغاية 500 طن. أكبر حاجة عندي السنتريفيال كومبريسور اللي هو بيشيل من 100 طن لغاية 300 طن. طيب نبدأ نشوف أول حاجة الريسبريكيتنج كومبريسور. الريسبريكيتنج كومبريسور بتاعي هنلاقيه شكله شبه البستون بتاع العربية. في بستون هنا وفي سلندر، والريفريجرنت يتضغط لغاية فوق وبعد كده يرجع يتسحب بعد ما يضغط. وده كان بيستخدم يعني بيستخدم في الصناعة من فترة قديمة، والشكل بتاعه زي ما انتم شايفين كده وزي ما هنشوف في الفيديو كمان شوية قريب جدا للشكل بتاع العربية، وبيشيل طبعا لغاية 200 طن زي ما قلت. طيب ده شكله اهو، نفس الحركة بتاعت السلندر. هو معلم على السلندر اهو. هيبدأ يورينا الكرانك شافت، وبعد كده هنا في زوم على السلندر نفسها. هنشوف في صبابات طبعا من فوق بتبدأ تدخل. هيدخل هنا ده الضغط، وبعد كده يرجع يضغط دي، واللي اتضغط بيتسحب والجديد بيخش من الناحية التانية. نفس الفكرة، قريبة جدا من الفكرة بتاعة العربية بالظبط يعني. طيب تاني نوع عندي اللي هو السكرول كومبريسور. السكرول كومبريسور جاء كبديل للريسبريكيتنج كومبريسور في معظم الابليكيشنز بتاعته، نتيجة ان هو الافشنسي بتاعته والريلابيليتي بتاعته احسن كتير. طيب ايه الفكرة بتاعته او بيعتمد على ايه؟ بيعتمد ان هو بيتراب الريفريجرنت جوه هنا، يعني عنده دايرتين اللي احنا شايفينهم دول اللي بيركبوا عكس بعض ويبدأوا يتحركوا بحيث الفريون، زي ما هنشوف كمان شوية في الفيديو، بحيث الفريون يتضغط في الدايرة الضيقة اللي جوه دي، وبالتالي يطلع عندي مضغوط. طيب ده شكل الكمبريسور اهو بالتقفيلة بتاعته، السكشن بتاعه من تحت والديسشارج بتاعه، والدايرتين اللي احنا شايفينهم دول بيبقوا فوق في الحتة دي. هنشوف دلوقتي الفيديو. طبعا هو بيشيل لغاية 200 طن بالافشنسي احسن من 10 15% من الريسبليكيتنج. شوف الفيديو ده طبعا بتاع شركة اسمها دانفوس. ده شكل الكمبريسور من بره، بيبقى مقفول بالطريقة دي. ده الجزء المهم الروتري اللي بيتحرك واللي بيعمل لي الفكرة بتاعت الكونتراكشن، اللي هو بيقلل لي الضغط بتاع الغاز اللي داخل، فبالتالي يقدر يزود، بيقلل الحجم بتاعه فبالتالي بيزود الضغط بتاعه. ده الميكانيزم بتاع الشغل بتاعه. زي ما احنا شايفين اهو بيركب على بعض. شايفين الازرق ده حجمه كبير وضغطه قليل، وبعد كده بيبدأ ضغطه يزيد وحجمه يقل في الحتة الجزء اللي في النص ده. زي ما احنا شايفين اهي الحركة ببساطة. تمام، كل ما نقرب من السنتر هنا كل ما الضغط عندي بقى اعلى، وبالتالي بسحب السحب بتاعي من فوق، يعني زي ما قلنا الدخل بتاعي من تحت، وبعد كده بسحب من عندي هنا الضغط العالي بتاعي من فوق. تمام. طيب تالت نوع معايا اللي هو الهيليكال روتري او السكرو كومبريسور. ده هنلاقي نفس الكونسيبت بتاع اللي احنا شرحناه من شويه بتاع السكرول كومبريسور. هنلاقي نفس الفكره ان هو بيعمل كونتراكشن نتيجه ان حاجتين بيتحركوا عكس بعض، فبالتالي بيضغطوا الحجم
بتاع الغاز اللي داخل، فبالتالي ضغطه بيزيد. نفس الفكرة اللي احنا قلناها، بس ده الافشنسي بتاعته احسن، والكباستي اللي بيقدر يستحملها اكتر كتير من السكرول. هنلاقي برضو نفس الفكرة بتاعت الكومبوننت سكشن من تحت والتشارج من فوق، والشكل بتاع الكونتراكشن ده اللي هنشوفه بعد كده في الفيديو هو اللي بيعمل لي فرق الضغط او بيعمل لي زيادة في الضغط. هنشوف الفيديو هنلاقي ده الشكل اهو. هيبدأ يقرب يوريني الشكل من جوه بيبقى عامل ازاي. دي قطعتين الروتري اللي بيتحركوا عكس بعض. ده شكل الحركة بتاعتهم، هي قريب جدا من الشكل بتاع السكرو. هنا بيبقى داخل لي هو الغاز، يبدأ حجمه كبير، يبدأ حجمه يصغر ويتضغط، ضغطه يزيد. زي ما احنا شايفين نتيجة الحركة بتاعة الروتري ايكويبمنت دي، بيبدأ يتضغط عندي وضغطه يزيد عندي وحجمه يقل. بعد كده بيطلع من الناحية التانية بالضغط اللي أنا محتاجه. تمام كده، هو داخل من تحت بيتحرك وبيبدأ ضغطه يزيد وينزل. طيب تمام. آخر نوع عندي اللي هو السنتريفيجال كومبريسور. ده بيبقى الكونسيبت بتاعه مختلف عن النوعين اللي احنا شفناهم قبل كده، اللي هما النوع اللي بيعمل ضغط زي الريسبريكيتنج كده، ضغط متغير، او النوع اللي هو بيقلل الحجم عشان خاطر يزود لي عن طريق اتنين روتري ايكويبمنت بيتحركوا عكس بعض. هنا هنلاقي شكل جديد شوية، اللي هو بقى عندي امبيلر يدخل الفلو بتاعه من الناحية دي، ويبدأ يحرك السرعة بتاعته، يعلي السرعة بتاعته جدا بحيث يطلع من الجناب هنا. ولما بيطلع بسرعة عالية كده، أنا زي فينش سكشن أهو، بيدخل يبدأ يتحرك، يطلع بسرعة عالية، بعد كده يبدأ يتحول الحركة بتاعته أو طاقة الحركة بتاعته دي لطاقة وضع أو ضغط. يعني زي ما احنا شايفين اهو، هو بيزود البريشر والتمبريتشر بتاعت الريفريجرانت عن طريق الحركة السريعة دي، وبعد كده يبدأ يحول الفيلوسيتي دي أو السرعة دي، الكاينيتيك انرجي دي، يحولها لستاتيك انرجي أو بريشر. وطبعا زي ما قلنا ان هو بيشيل لغاية 3000 طن. طيب نشوف الفيديوهات الجاية دي اللي هتوضح لنا الفكرة. طيب هنا ده شكل اهو الكمبريسور. هنبدأ نخش جوه، هنلاقي عندنا بيبقى فيه انلت جايد بينز عشان توجه لي الفلو بطريقة معينة، وفي أحيان كتيرة بتبقى تقدر تتحكم في الحركة بتاعتها. ده الشكل اهو شغال. ده الجزء ده اللي هو الامبيلر اللي شغال. طيب هيجي لي الفلو اهو، يبتدي سرعته تزيد جدا هنا، وبعد كده يبدأ يتحرك هنا عن طريق ان انا بحوله هنا. بعد ما سرعته بقت عالية بدخله في المكان ده، بيبدأ الكاينيتيك انرجي اللي انا كونتها دي تبدأ تتحول في المكان ده، تبدأ تتحول لطاقة وضع او بريشر. بعد كده انا بسحب البريشر بتاعي او الفريون بتاعي اللي بقى مضغوط، خلاص باخده من الناحية التانية. طيب هنا نفس الفكرة برضو الامبيلر، بس كنا محتاجين نشوف حاجة هنا واضحة بطريقة اكتر. شايفين هنا الفلو بيخش اهو، بيبدأ يتحرك وبيطلع من الجناب بسرعة عالية، وبعد كده بيتحول زي ما احنا شفناه في الفيديو اللي فات. يعني خلينا نوقف هنا شوية. شايفين هو بيتحرك، بيدخل كده، بيبدأ الامبيلر ده شغال بسرعة، بيبدأ يطلع الفلو من على الجناب اهو بسرعة عالية، وبعد كده بيبدأ يتحول عندي السرعة دي نتيجة انا بدخلها في فاليوت او حتة مقفولة كده، بتبدأ تتحول لبريشر. تمام كده وضحت الفكرة بتاعة السنتريفيجال كومبريسور.